بيجو 206 essence نقية. كذلك عندنا جوج ديال السيارات من نوع سيتروين C5 و سيتروين كزارا. الى عجبتكم شي سيارة من هاد السيارات غادي نخلي لكم الرقم الهاتف ديال مواليهم في صندوق الوصف اسفل الفيديو. بالنسبة للفيسبوك غادي نخليه لكم الفوق في العنوان. عندك شي سيارة بغيتي دير لها اعلان يمكن لك تواصل معنا على الرقم الواتساب، غادي نخليو كذلك مع الارقام اولا على الماسنجر. بالنسبة للفيسبوك، هاد السيارة الاولى بيجو 206 موديل 2008، فيها وريقات صغار، فيها 6 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 350 درهم. بالنسبة l'assurance كتخلص 2200 درهم. وريقات فيها صغار، كذلك محرك 1.1 اقتصادي، consommation ديالها 5 5.5%. هاد السيارة الخوت تيقول باقا نقية، سيارة مليحة وكتواجد بمدينة الخميسات، يلا ضاربة 164,000 كيلومتر، وفيها الزاج électrique القدام، فيها l'assisté، فيها ال centralisé، وسيارة تيقول بنوات جداد، سيارة نقية، كذلك الصباغة ديال الدار. الثمن ديالها هو 49,000 درهم. تاني سيارة سيتروين كزارا، هاد السيارة الموديل ديالها 2004، سيارة بلاد، 7 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 700 درهم. سيارة مازوت وتيقول فيها بنوات ب4 جداد. بالنسبة لل pièces ديالها كلشي d'origine، moteur d'origine، ال pièces ديالها كامل باقي فيها، سيارة نقية، تيقول اقتصادية في المازوت، الوريقات فيها خالصين. l'assurance في العام كتخلص واحد 2600 2700 درهم. الثمن ديال هاد السيارة كيطلب فيها 42,000 درهم، وكاينة المفاهمة يعني في هاد السيارة. وسيارة كما كتبان في الصور راه السيارة باقا نقية مليحة، اللي بغاها الله يسخر ليه. كذلك عندنا السيارة الأخيرة من نوع السيتروين C5. هاد السيارة الخوت الموديل ديالها 2006، وجات رخيصة في الثمن فقط 28,000 درهم، يعني 2,160,000 ريال. اللي بغاها شي واحد الله يسخر ليه. كتواجد بمدينة سطات، والسيارة عامرة toutes options، فيها clima، زاج électrique، direction assistée، centralisée، فيها الصباغة ديال الدار، سيارة نقية، بنوات جداد، فيها ال chauffage، فيها clima. اما الوريقات ديالها فهي كتخلص في الضريبة 3000 درهم، فيها 11 ديال الخيل، وكتواجد بمدينة سطات. الرقم الهاتف في صندوق الوصف. شكرا لكم، الى اللقاء.